معكم؟ طيبين الاحوال؟ وعلمكم زين علمكم؟ البقى الله من جاء يلا هوبا ودعتوا على العين والراس البقى مرحبا يا رجال كيفكم يا رجال؟ الله حالكم؟ هاو علمكم علمنا كل خير ما علمك الله سلامتكم وطولة بقاكم والله علمنا علم جانا علم لما حصل بين ريمه وقيفه والقبائل كلها اخوه في كل حال. نعم لو ما عاد القبيله في اليمن قد احنا من طاقه لا طاقه ولكن عاد القبيله هذه تسد وترد ودا محكم قال ودا عفا ودا شل ودا حط على كل حال القبيله عشرة عندها لها ومن يعرفوها ومن يمشوا على شروعها وفروعها ما هم قبيله قبيله. القبيله عادت كما بشرع الله بدت وشبالها حي الداعي الصوت المجيب والقبيله كانت ولا زالت كما ما زلزلت وحيث ما حلت يحل الحق والباطل يغيب. جيناكم باسمنا وصفتنا الشيخ البشير بن عبد الرزاق بن احمد بن سنان حزام عبيد قبيله عن سفنة عدل كامل كعبة القبيله رئيس مؤسس قاعد صلح القبلي. جينا قال العبيدي بقول باسم القبيله وبعد ما صلي على طه الحبيب بكتب قصيده كلها ضربا مثله واحاول اجعل من كل متباعد قريب والشعر حكمه والعرب تتداوله وهل اليمن في الحكمه الطارف اديب باقي علينا دي نقوله نعمله والراقب الله المحاسب والرقيب ونشهد ان الرمش يطعم وله والحضرمي يعرف وعاده في العسير والعنف عمره ما يحل المشكله والقوس الاعوج مستحيل انه يصيب يا صاحبي. سجل قصيدي وانقله واسمع نصايح طيبه من اصل طيب روى الحليم النجد مره وزهره والثانيه احتاجها واترك وسيب وياك تسمع له الكذوب وتقبله. الكذب يفضح صاحبه باول تريد واعفيه وسامح والسفيه يتحمله وكل سيء باد له بالسوء طيب والباب دي باجل بالشر يقفله فاتوا كل كذاب لا منك ذيب. إذا شطرت إنسان بيت مسألة نصيحتي لا تستشير الله لبيب في الأمور القاسية والمعضلة اسأل مجرب قبل ما تسأل طبيب. رزق المضمون لا تستعجله اصبر على حوش النب تلقى زبيب وياك تندم على شيء توكله. دنيا عجيبة والطمع باطل عجيب ودي يحصل صاحبك ولك وله لا تسده وتعامله مثل الغريب والشي يوقع لك لا تكلد وله وتحاكي العالم من الشام القصيب والشخص ذي ما تعرفها لا تجهله وفي المعارف كل واحد له نصيب. هنيت له من هو قبي هنيت له يعيش طايف في شبابه والمشيب لا قلت له مخطي ضرب لك امثله بينك وانت مخطي ولا وحدك مصيب لا يعرف الصايب ولا يرتاح له ولا دعوا المصايب يستجيب الشيخ ذي يملك صفات المرجله وتحصله دوما مع اصحابه قريب. اذا حضرت من حلول المشكله وان غاب تضمن طلعته بعد المغيب. رجال عاقل ما يحب المعجله والصدق ذي خلاه في قومه نقيب والحر ما يرضى لحد البهدله والجيد في وقت الشدايد ما يخيب. قال والجيد في وقت الشدايد ما يخيب واقول لكم وش عندي اكبر مشكله فزالة الصاحب وتقدير النصيب والداء لا قد حل ما يستأصله الا الكلام الزين والفعل النجيب وغبني على اللي يمشي يدرب بالمفسره ما بقى رجال وهو دايم يعيب والفصل تبقى نظرته بين رجله ما يذكر امه ير منها حليب وصار يقول حي الله من سمع. جيناكم عونكم واخوتكم وغرامه وهجامه وعلى كل حال قدر وتقدير لقبائل رينه عنهم الشيخ علي الضبيدي اللي هو روس راس من كبار رينه ورجال مقدام وصاحب وجه وصاحب جهد واحنا عونه واخوته بالمال والرجال والعتاد والزاد والزناد ويابا عليه يابا وذا اصحاب قيته ذا معبر النجاح بالمراقه دي قدامهم شيمه وقيمه محمد بن عبد الله لا قبره بحكم ان الشعره بقبيله وما تسوى عندي خساره صاحب العالم بعدها بحذافيره. اذا علمي وسلامتكم وين اصحاب قيته انتم علمكم حياك ولحد حي مرات وانت اخ وعزيز وغالي وان شاء الله لن يفرقنا الا الموت وهذه وقفتك ومجيئك لا هنا يعتبر ان احنا حصلنا على اقسام شامل من قيفه وغيرها ما هو مكتوب لصاحبنا من حياه او موت فهو مكتوب من عند الله واحنا ما جينا الا قصادين وجه رب العالمين ولا قاصدين الا الخير وما جينا الا قاصدين الله ثم اولياء الدم.